مرحبا متابعينا الاعزاء. طبعا وصل الطباخ الملكي اللي متوفر باللون الكريمي والاسود والستيل. طبعا هذا اللون الكريمي، ثلاث افران، فرن كهرباء، فرن غاز، مايكرو. هذا الفرن، العفو، هذا المايكرو، هذا الفرن الغازي، وهذا الفرن الكهربائي. طبعا يتكون من خمس مشاعل، الحجم مالته 60 في 90، كل قبضه بها جداحه، كل قبضه بها جداحه. طبعا نظام بالشاشة ونظام تحكم بالدقم، ضمانه 5 سنين صيانة موقعيه. هذا اللون الستيل مالته الثاني، واللون الاسود ما عارضه، نفس الترتيب مال الكريمي بالضبط، فقط يجي الستيل ما يجي غطا مال جامه من فوق فقط، يعني غطا من جامه فوق ماكو. تيجي هاي العلامة مالته فوق هنا تنشد، هيك يصير العلامة مالته تنشد. هذا نفس الترتيب، ثلاث افران، حجمه 60 في 90، ضمانه 5 سنوات، متوفر ثلاث الوان، وعندنا توصيل داخل بغداد والمحافظات، توصيل داخل بغداد والمحافظات متوفر عندنا.